والآن أدعو أخي عبد الغني القوفي محمد ثناء الله من جمهورية نيبال، فليتفضل مشكورا بعد أن يعرف أخي الشيخ محمد الحبشان به تعريفا موجزا. أخونا فضيلة الدكتور عبد الغني القوفي ابن محمد ثناء الله ولد عام 75 و900 وألف للميلاد في جمهورية نيبال، وقد تدرج في التعليم حتى حصل على الشهادة العالمية من الجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية في الآداب والبلاغة. وللدكتور العديد من المشاركات في المؤتمرات والندوات، ويعمل حاليا عضوا لهيئة التدريس في جامعة العلوم السلفية بنيبال، ومشرفا على دعاة الوزارة هناك، ورئيسا عاما لرابطة المدارس الإسلامية هناك أيضا، فليتفضل مشكورا. في مدة لا تزيد عن 8 دقائق. بارك الله فيك. أبشر. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين، ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معالي الشيخ عبد اللطيف ابن عبد العزيز آل الشيخ وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، سعادة الوكيل الشيخ الدكتور عواد بن سبتي حفظه الله، وفضيلة الدكتور صالح السحيمي رئيس هذه الجلسة حفظه الله، ضيوفنا الأكارم والحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أتشرف بالحضور والمشاركة في هذا المؤتمر القيم، وأشكر بهذه المناسبة معالي وزير الشؤون الإسلامية ووكيل الوزارة على إتاحتي لهذه الفرصة المباركة. تقبل الله جهود خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين في خدمة الإسلام والمسلمين، وبارك في مسيرة المملكة. كما أشكر وزارة الشؤون الإسلامية ممثلة في معالي وزيرها الشيخ عبد اللطيف آل الشيخ ووكيلها دكتور عواد بن السبتي على ما تقوم به من جهود جبارة في سبيل الدعوة إلى الله وتوحيد صفوف المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، والذود عن حياضهم، وتقديم الإسلام بصورته المشرقة الوهاجة الرقراقة أمام العالم من غير غلو ولا مبالغة، ومن غير تفريط ولا إفراط. تقبل الله مساعيهم وبارك في مسيرتهم، وحقق لهم النجاح وسدد خطاهم. موضوعي في هذا المؤتمر يتعلق بالمحور الأول، وعنواني هو جهود إدارات الشؤون الدينية والجهات التعليمية في خدمة الإسلام والمسلمين وتعزيز الوحدة الإسلامية في نيبال. قسمت البحث إلى تمهيد و4 فصول تليها الخاتمة. في التمهيد ذكرت الموقع الجغرافي لنيبال وأوضاع الأقلية الإسلامية هناك. وفي الفصل الأول تطرقت إلى المذاهب الإسلامية الموجودة في نيبال مع بيان نبذة مختصرة عنها. وفي الفصل الثاني ذكرت المرجعيات الدينية لدى المسلمين في نيبال وجهودها في خدمة الإسلام والمسلمين، فقسمتها إلى 3 مباحث. المبحث الأول في المرجعيات الدينية الرسمية، والمبحث الثاني المرجعيات الدينية غير الرسمية، والمبحث الثالث المدارس والجامعات. ذكرت في كل مبحث من هذه المباحث أهم وأشهر المرجعيات والمدارس والجامعات مع بيان ما تقوم به من خدمات جليلة للإسلام والمسلمين ووحدة صفوفهم وجمع كلمتهم، مع بيان دور المملكة العربية السعودية الرائد في نهضة الأمة الإسلامية النيبالية من منابرها المختلفة. وفي الفصل الثالث تطرقت إلى تلكم الجبهات الإسلامية التي توجد في كل حزب من الأحزاب السياسية المعروفة في البلد، ووضحت دورها في توحيد كلمة المسلمين وجمع شملهم. وفي الختام ذكرت التوصيات والنتائج التي تمخضت من البحث. ولا أريد أن أطيل عليكم، فالبحث أمامكم والملخص أمامكم، بس أريد أن أذكر ما ذكرت في الخاتمة
ملخصا للبحث أن أبرز نقاط القوة لدى الأقلية المسلمة في نيبال هي: الأول، عدم وجود بذرة خبيثة المسمى الروافض في البلد رغم المحاولات المستمرة من قبل السفارة الإيرانية في الهند. الثاني، اعتراف المسلمين لدى الحكومة كأقلية لها كيانها المستقل في الدستور الجديد وتشكيل الهيئة الخاصة لدراسة حقوقهم المدنية والاجتماعية وما إلى ذلك. الثالث، نيبال بلد هادئ وشعبها متسامح يتعايش مع كل الثقافات والديانات والإيديولوجيات. الحياة فيها تقوم على أساس التجانس والتفاهم والاحترام الديني، ويعيش الشعب جواً فكرياً تسيطر عليه حرية تبادل الآراء حول حوار الثقافات والديانات والحضارات. لولا تدخل المخابرات الهندية أو الصينية الذي يصل أحياناً إلى الاغتيالات لعاش الشعب رخاء سخاء بأمن وأمان. الرابع، لا يصل النزاع والمخاصمات والمشادرات الكلامية بين المسلمين عادة إلى درجة التناحر والتقاتل وسل السيوف، فإنهم تعودوا في الغالب على تحمل الآخرين. أبرز نقاط الضعف لدى الأقلية المسلمة في نيبال: الأول، قلة الوعي الثقافي والجهل والتخلف الذي أفقدهم حقوقهم كمواطنين وحرمهم من فهم الإسلام الصحيح الخالص رغم حرصهم الشديد على الدين. الثاني، فقدان الاستراتيجية المحددة والتخطيط الدقيق للنهوض بهم. الثالث، التعصب المطيط لدى بعض الفرق كالمتصوفة والقبوريين وسعيهم الدؤوب في الوشاية ضد من يخالفهم لدى المخابرات المحلية أو الهندية، مما أدى أحيانا إلى اغتيالات البارزين من قيادات المسلمين، وبالتالي إلى التفرق وتمزيق الصفوف وضعف المسلمين عموما في البلد. الرابع، الإشاعات الكاذبة والحملات المغرضة ضد المسلمين وضد الدعوة السلفية على وجه الخصوص من قبل الأحزاب المتطرفة الهندوسية ومن المنتسبين إلى الإسلام زورا وبهتانا من المتصوفة، مما أدى المسلمين إلى التقهقر والقيام على خط الدفاع دون التقدم نحو الأمام. الخامس، عدم وجود المحطات المتكافئة لتدريب الدعاة والمدرسين الأكفاء وفق متطلبات الهجوم الشرسة القائمة ضدهم من خلال وسائل الإعلام المختلفة والفضائيات ومن خلال الشبكة العنكبوتية. السادس، المقررات الدراسية التقليدية السائدة في مدارس المسلمين التي لا تسمن ولا تغني من جوع، فإنها لا تصلح للتعريف بالإسلام على الوجه الصحيح ولا تؤهل الدارس للانسلاك بعد التخرج فيها في الدوائر والوظائف الحكومية، لا هذا ولا ذاك. أبرز المشكلات لدى الأقلية المسلمة في نيبال: الأول، احتياج الساحة الشديد إلى القادة المتمكنين من قيادة الشعب المسلم نحو الرقي والازدهار في دينهم ودنياهم. الثاني، غياب التخطيط الدقيق والاستراتيجية الواضحة بعيدة المدى لحل مشكلاتهم. الثالث، المقررات الدراسية على قيمة السائدة في مدارس المسلمين. الرابع، الفجوة بين الداعي والمدعو للمشكلة في التواصل والارتباط بينهم، وسببه عدم وجود المحطات المهنية لتدريب الدعاة والمدرسين على مواجهة الثقافات والديانات حولهم وعلى معرفتهم للعادات والتقاليد المنتشرة بين المدعوين على اختلاف مستوياتهم. الخامس، الدخل المحدود وضعف الحالة الاقتصادية لدى الأقلية المسلمة على وجه الخصوص، فإن أبنائها لا يتوجهون إلى الكليات الطبية والتقنية والمهنية والحرفية لاحتياجها إلى الرسوم العالية ليس في وسعهم تحملها. سبل دعم الأقلية المسلمة في نيبال: الأول، بناء وفتح الكليات والمعاهد التقنية والمهنية والشرعية لتعليم وتثقيف أبناء المسلمين ليلحقوا بالركب مع الآخرين. الثاني، إقامة الدورات التدريبية الشرعية والمهنية وفتح المجال للشباب في جامعات الدول الإسلامية والعربية وبالأخص في جامعة المملكة العربية السعودية المحروسة بتخصيص المنح الدراسية لهم. الثالث، تنفيذ المشاريع الخيرية بين المسلمين وغيرهم، فإنه لا حاجة لبيان أن حملات التبشير والدعوة إلى القاديانية والهندوسية لم تدخل البلد إلا من باب الجمعيات الخيرية، فإنه سحم لا يخطئ، فلماذا لا يستخدمه أهل الحق لنشر الرسالة الإنسانية جمعاء؟ الرابع، إقامة المعارض بين حين وآخر لتقديم رسالة الإسلام السمحة للشعب نيبال المتسامح
فقد أقامت وزارة الأوقاف والشؤون الدينية بعمان في نوفمبر عام 2014 معرض رسالة الإسلام من عمان في عاصمة جمهورية نيبال كاتماندو، غرسا لمبدأ إسلامي أصيل وسعيا نحو خطاب إنساني جامع، وتفاعلا مع الاحتفاء الأممي العالمي بمناسبة اليوم العالمي للتسامح، والذي خصصته منظمة الأمم المتحدة للتربية والثقافة والعلوم، وقد أعلنوا عن هذه الأهداف في الإعلام. الخامس، عقد الملتقيات الدعوية أحيانا لتدريب الدعاة على العمل الدعوي بكل مهارة ومهنية. السادس، تشجيع الدعاة البارزين وتقدير جهودهم بالجوائز والشهادات التقديرية. السابع، إنشاء فرص لزيارة القادة البارزين والإعلاميين والساسة والعلماء إلى الدول الإسلامية والعربية وإلى المملكة العربية السعودية على وجه الخصوص، ليشاهدوا عن قرب إيجابيات وقيم الحضارة الإسلامية بالتعايش مع مواطني الدول الإسلامية والعربية ومقيميها خلال أيام الزيارة. وكذلك ترتيب برامج الحج والعمرة على حساب الحكومة لأبرز الأعلام من جميع الطوائف الموجودة في الساحة من المنتسبين إلى الإسلام. الثامن، دعم المدارس والمراكز والجامعات والجمعيات الموجودة في البلد المادي والمعنوي ومتابعة احتياجاتها لتكون مخرجاتها على المستوى المطلوب. التاسع، تمكين المثقفين والباحثين من استخدام وسائل الإعلام الحديثة وتدريبهم عليها بسائر مرافقها والشبكات الإلكترونية والفضائيات في نشر الثقافة الإسلامية والبرامج الهادفة، فإن الشعب رغم فقره مولع بمتابعة ما يبث عبر الوسائل الحديثة ومغرم بها، فإنها من أهم الوسائل في الدعوة لو أجيد استخدامها. وفي الختام أود أن أشير إلى جانب مهم، وهو أن الأقلية المسلمة في نيبال لا تتجاوز 5.9 حسب الإحصائيات الرسمية الحكومية الأخيرة، ونسبة السلفيين قليلة جدا. معظم المسلمين هم من الأشاعرة والماتريدية، ويغلبهم التصوف، هذا منذ القديم. وفي الآونة الأخيرة تغلب الشيوعية والعلمانية، لأن الشيوعية والعلمانية ازدادت نشاطهم في الآونة الأخيرة، فعلينا أن نهتم بهذا الجانب. وفي ختام هذا المقال، والمقال موجود أمامكم بالتفصيل. وفي الختام أود أن أشكر مرة أخرى حكومة خادم الحرمين الشريفين على رعايتها بهذا المؤتمر القيم، وأشكر وزارة الشؤون الإسلامية ممثلة في معالي وزيرها ووكيلها، وأسأل الله أن يكتب لهذا المؤتمر النجاح. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله خيرا أخي الشيخ عبد الغني على هذه الكلمة وتلك المقترحات الطيبة التي نرجو الله سبحانه وتعالى أن تجد متابعة، والوزارة قائمة بذلك إن شاء الله تبارك وتعالى، وبالمزيد من هذه بتحقيق هذه المقترحات التي تفضلت بها، ونسأل الله للجميع التوفيق والسداد. مشرب مهر وفا ہے مسلک اہل حدیث، جہاد